صحاب اسبانيا او راكم عايشين. هذه بقعة، مهم رانا في بلاصة Oran، رانا في Alicante خوتي، هذه حومة العرب خوتي، vrai غادي تنخلعوا، ما تقضبوا والو هنايا، شوالا اللي كاين راه باين خوتي. المهم الله يحسن العون وصاي خوتي، وهذه يا خوتي الله يفرج على كل واحد وصاي. ايه صحاب اسبانيا راني وليت لكم، oui فات. اه ما جيتش اسبانيا شريك، انت داو لك فيديو بعثوه لك ودرتوه في تيك توك ودرتو la voix تاعك وبديت تهضر. خاطر كي ت remarquer تلقاو les vidéos تاعو الاخرين كاع فيهم qualité d'image صافيه، وهذوك الثلاثة الاخرانيين تاع راني برشلونة وراني هنايا في اليكونت راني كدايا ماشي qualité صافيه، مبعوثين في الميسنجر ولا في الفايبر. هذه حاجة الاولى. حاجة deuxième، البلدان اللي ضربت بهم l'exemple تاع الجانب تاع الفوق، الشمال و la Suisse خير و Suède خير، هذوك العباد يجوا يجوزوا vacances هنا في اسبانيا، فهمتني؟ فايت 50 مليون بنادم يجي يجوز vacances هنا في اسبانيا، باش واحد ما يكره لكم اسبانيا خاوتي. امريكا، الانجليز، كندا، السويد، la Suisse، les Allemands كاع يجوا يجوزوا vacances هنا في اسبانيا حبيبي. وانتم اسبانيا ما تعرفوهاش، فهمتي؟ ما تعرفوا غير الجهة التحتانيه، تعرفوا غير فالونس، اليكونت والرومبلا والرافال تاع برشلونه، ماشي برشلونه، تعرفوا غير الرومبلا والرافال تاع برشلونه، ما تعرفوش سانتاندير، سان سيباستيان، لا كولونيا، سيلتا فيغو، هادو ما كاع ما تعرفيهمش. مدريد يا اخو نفهمك في مدريد باللي مليح شغل، ما انتم تعرفوا غير الجنوب الجنوب. واسبانيا بالك البلد الوحيد في اوروبا اللي كاين بلايص في سخانه فيه 40، 42، 41، 38، وفي بلايص في نفس البلد سخانه 12، 14، 16، وبيناتهم غير 200 كيلومتر يا اخو. فيها كل اسبانيا يا اخو، فيها ال Méditerranée، فيها الجهة الفوقانيه من جهة المحيط. وخوتنا المحتوى اللي يدير فيها هذايا bon هو دوك بينو وبين روحه براسو، ما دخلنيش فيه. بصح خوتنا ما تامنوش كلش، فهمتوني؟ دوك السرقة ماشي بهاد السهولة والرفيد ماشي بهاد السهوله، و surtout هنا في اسبانيا طوروا لواحد الدرجة ما t'imagines. ودوكا يحكموك زوج خطرات ثلاث خطرات يبعثوك للبلاد، ولا ما بعثوكش للبلاد ما تقدرش دير كوارت، ما يعطوكش favorable، يعيوك وما تديش كوارتك خاوتنا. ودوكا ولاو يحكموا السراقين هادو اللي يسرقوا يحكموهم شريكي، يجبدوا له l'image تاعو كيفاش كان يسرق خير 14 Pro Max ultra HD بالبوسكا capture، ما تحكموا وتشوم غادي يحكموه من بعد مور السرقة مورا يحكموه يوروا له كلش بالفيديو. خاوتنا ما تامنوش كلش واش تشوفوا، وهاد les vidéos هادو اللي كنتو تشوفوا فيهم دوكا تاع الاورو هادو ما كاع faux billets خاوتنا. les mineurs هنا يمشوا بزاف les faux billets يمشوا معاهم يا خو. خطره واحد جبد لي فايده 20,000 اورو كاع 100 اورو، وهنا ال 100 اورو ما يستعملوهاش في الحانوت، يستعملوا ال 50 وال 20. تدخل عنده غير تعطي له 100 اورو يتوسوس لك. 100 اورو ما تستعملش même في البنكه، كي تحط تخرج دراهم ما يخرجكش 100 اورو، يخرج لك 50 اورو، فهمتني ولا لا؟ 100 اورو يستعملوها في حاجة واحدة اخرى. بصح تدخل تفليكسي ولا تعطي له 100 اورو تشري قرعه عامة ولا في تعطي له 100 اورو، ما يستعملوهاش بزاف 100 اورو، c'est rare وين تتلاقى بها، ماشي كيما ال 50 وال 20 وال 10. والطريقة هذيك وتعرفوا عباد خاوتنا، دوكا كاين بزاف عباد c'est pas logique تقعد تسرق وتنجح، فهمت؟ كيما طلع تعاود تهبط، العدالة الالهية ما تخليكش تنجح، باش انا نتوعد بك انت باش ما تنجحش، باش نولي انا ما نسرقش، فهمت ولا ما فهمت؟ تسمى الطريق خاوتنا impasse، كيما طلعت تعاود تهبط. c'est rare وين تلقى واحد سرق 6 شهور على ضربه، 7 شهور ضربه ويسرق وما يحكموش، تتنحكم تتنحكم يكذب عليك حبيبي، وتجوز هذاك stress في الحبس وانت وزهرك يا تهبط البلاد ولا لا لا. وبزاف عباد هبطوهم منا برشلونة البلاد على السرقة خاوتنا. واسبانيا اسبانيا تدنا لها السرقة، دنيت لها السياحة المدخول تاعها تاع العام يا خو ولا تاع ما بليش انا، فهمتني ولا لا؟ تسمى دنيت لها العفسة اساسية في المدخل تاعها هنا في اسبانيا. ثم خاوتنا الانسان يخمم مخه ماشي بالمؤخره تاعو، ويعرف كيفاش يسير كيما نقولوا في هذه الغربة هذه، ويروح معاها غير بالعقل. قلت لكم ما تروحوش كامل يا خو، ما تروحوش كامل، ما تروحوش كامل. سير يلتزم بالمسجد ويروح معاها غير بالعقل حتى يدير كوارطو. كي يدير كوارطو واش يصرالو؟ يولي يطلع ويهبط، يحتك مع العباد اللي قادرهم في البلاد، مع فاميلته، مع دارهم، مع يماه، يولي يخاف يدير عفاس غير على جال كوارطو وعلى جال دارهم. عشان نقول لكم انا على الكوارط خاوتنا، الطريق تاع الجهة اللي من هيك والله العظيم نصيحة من عند خوكم، évitez وها ال maximum. وماشي l'ancienneté اللي يزوخ لكم الانسان بها، عندي 15 سنة هنا، عندي 20 سنه، لو ما كان والو صح في ال qualité ماشي في ال quantité. شريكي تقدر تجي تلحق لهنايا ترتق الدنيا خير من عباد عندهم 10 سنين هنا خاوتنا. تما ما تقدرش بال quantité وحنايا وكدايا، ما هادي كاع ما كاين والو، ما ت existe ش. ودوك بالمحتوى تاعي نبين لكم بلي تباطيها هاد العفسة.